السلام عليكم الدراري، رجعنا عاوتاني من بعد 6 شهور على اخر فيديو تحط في هذه القناة هذه مع طوموبيل جديدة اللي هي الشهيرة Citroën CLT. السيارة كابعاد عندنا ما بين l'axe اللي قدام و l'axe اللوراني اللي هي ال wheelbase كاين تقريبا 2 متر 65 سنتيمتر، والطول الاجمالي ديال الطوموبيل كاين 4 متر و42 سنتيمتر، تقريبا 4 متر و43 سنتيمتر. هادشي طبعا غادي يعطينا مساحة لداخل بزاف. نجرب انا نجلس اللور. انا طويل تقريبا متر و85، وصراحة الا سافرت اللور هنايا صراحة كاين l'espace بزاف. وعاد انا دابا راني معلق واحد التليفون في راسي كنصور به، كنزيد نطوال، وكاين l'espace بزاف صراحه. وحتى من الناحية ديال الرجل كاين l'espace بزاف. والمهم هذه من بين les points forts ديال Citroën C-Elysée Peugeot 301 comparé les concurrents ديالهم بحال Dacia Logan و Fiat Tipo. وحيت بدينا نهضروا على l'intérieur هو الاول، غادي نهضروا نكملوا الهضرة على المساحات الاجمالية في الطوموبيل. ال coffre كبير، فيه 506 لتر. كمساحه الى جينا نهضروا بالليترات كيتعتبر هو صغر من ال coffre اللي في ال Tipo، ولكن انا كيبان لي هذا ال coffre هذا يقدر يهز حوايج بزاف، يقدر يهز les valises بزاف صراحة اكثر من اللي في ال Tipo. ندوزو دابا نهضروا على 1.6 HDI اللي معنا اليوم. كيف ما هو معروف، ماشي معروف بزاف، كاين بزاف ديال les versions ديال 1.6 HDI. كاين بزاف ديال les versions ديال 1.6 HDI، وال 1.6 HDI اللي كان كيدخل عندنا للمغرب مع ال Citroën C-Elysée في phase 1 كان كيدخل عندنا DV4، ال code ديالو DV4. هو ماشي 1.6 بالضبط، هو فيه 1560 سنتيمتر مكعب، كيخرج 92 د الخيل و 230 نيوتن متر ديال ال couple. 92 د الخيل كتكون تقريبا خارجه complètement في 4000 دوره، و ديك 230 نيوتن متر ديال ال couple كتكون خارجه ابتداء من 1500 دوره، 1500، 1750. كيدخل عندنا couplé boîte vitesses cinquième، و généralement consommation ديالو تعتبر صراحة قليله بزاف، 4.8، 4.5 mixte. و على غير les 1.6 HDI اللي معروفين بزاف، هذا فيه غير 8 ديال les valves. هذا هو الاختلاف اللي كاين ما بين ال DV4 و ال DV6. DV4 فيه 8 ديال les valves، ال DV6 فيه 16 valves، واغلبيه ديال les versions اللي في ال DV6 كيكون فيهم ما بين 110 و 120 ديال الخيل، هذا فيه 92. هذا هو الاختلاف الاول. وخلاص نسيت ما قلتش ان الاختلاف الثاني هو ان ال DV6 كيكون فيه turbo à géométrie variable، هذا كيكون فيه turbo standard، ما فيه لا تعقيد لا حتى حاجه، تيربو مع ال intercooler ديالو وصافي، simple et efficace. حتى mécaniquement ساهل باش تخدم عليه، حتى الا الله يسر بقى فيه شي مشكل، مع العلم ان هذا الموتور هذا بزاف ديال الطوموبيلات، مع العلم ان هذا الموتور هذا fiable بزاف، fiable بزاف. وشنو اللي غادي يزيد يبين انه fiable؟ فاش نمشيو للطريق غيبان لكم ال kilométrage ديال هاد الطوموبيل هادي. l'état général ديالها صراحة مزيان en considération ال kilométrage، صراحة l'état général ديالها مزيان. دابا ندوزو نهضرو على l'intérieur، نكملو نهضرو على l'intérieur حيت راه déjà بدينا نهضرو على l'intérieur. L'intérieur ديال Citroën C-Elysée عنده واحد الطابع فرنسي بزاف. فين كيتجلى الطابع الفرنسي؟ هو انه كيزيد كيكرس اللغة ديال التصميم الخارجيه، ان ال design conservatif بزاف، ما كاينش فيه بزاف ديال les gimmicks، في نفس الوقت فيه داكشي اللي غادي تحتاج. الساروت ما بغاش يركب، لا انا اللي ما ديتوش نيشان بلاصتو. بالنسبة ل l'intérieur صراحة ال layout ديالو زوين. هاد ال système multimédia اللي كيجي فيه عيان، فيه البلوتوث، ولكن كاين واحد ال version اخرى ديال ال multimédia كيكون هنايا. دابا نوريكم التصويره ديالو هنا، حتى هو ماشي شي مزيان صراحه. وكاين واحد système multimédia واحد اخر. فيها écran، فيها ال Android Auto، Apple CarPlay، حتى هو براسو ماشي شي مزيان. ال tactile فيه ثقيل، ال OS فيه ال lag بزاف. المهم ماشي système multimédia مزيان. من الاحسن الناس اللي عندهم هاد الطوموبيل هادي، انا في نظري ياخدو شي système multimédia aftermarket ويتهناو. هذا بالنسبة لل multimédia. هضرنا على ال layout. صراحة les matériaux باش مخدومة الطوموبيل هما بلاستيك حرش، ولكن الملمس ديالهم هكا زعما ملمس رطب، ما كتحسش به حرش بزاف ولا بلاستيك ديال les voitures entrée de gamme فحال داسيا سبرينغ ولا par exemple سيتروان C1. بالعكس، بلاستيك مزيان، ماشي بحال اللي في تيبو phase 1. تيبو phase 1 البلاستيك اللي فيها من الداخل صراحة ناقص بزاف. هادي لا، هادي فيها بلاستيك مزيان، وحتى البلاستيك اللي كاين في الباب ما كاين زعما صراحة شي sacrification من الناحية ديال les matériaux. هنا في هاد l'accoudoir هادي ديال الباب فيها فحال التوب، الا كنتي صايق ما كتحسش راسك حاط يدك direct على البلاستيك. ولكن واحد الحاجة اللي ما مزياناش، اللي هي اللي غادي دوزنا الحوايج اللي ما مزيانينش، ما عجبونيش في الطوموبيل، والحوايج اللي عجبوني. نهبطو الجاج نسمعو لها زبيده. نسيت راسي. هذه هي الحاجة اللي غادي دوزنا الحوايج اللي ما كيعجبونيش في الطوموبيل. اول حاجه، ما فيهاش accoudoir هنايا. ما فهمتش علاش ما فيهاش accoudoir هنايا. بصح كاين les cup holders فين كتحط الكيسان، كاين ثلاثه، كاين جوج هنايا وواحد هنا. ثاني حاجة ما كتعجبنيش في الطوموبيل هو انه الطوموبيل بدات في 2013 فيها زاج électrique غير قدام، ها هو خدام.